أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات وكان بالمؤمنين رحيما. والذي يصلي عليكم وملائكته من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه السلام وأعد لهم أجرا كريما. صدق الله العظيم.